بالحلقة الجاية. وضع راما ما بيطمن. عدي لنحكي وافهم مني. ما في شي نحكي فيه، انت خليك عم تدعمها لعليا من تحت لتحت. كل شي عندك ما بيزبط، كل شي رح يتغير. ميار عم يفكر يسلمني مشرفة عامة على كل شي. عليا من الاثنين للسبت 10:30 المساء، والثلاثة حلقتين متتاليتين 9:30 المساء على الجديد.